الله الله، شوفوا هذه الحمامة حاطة جناحها على طفلها. لما رفع الجناح الآن شوفوا كيف، لما رفع وجدها ماتت. ماتت الأم وهي تضع الجناح على طفلها. يا الله والله يحبه الله الله بالبر. يقول الله عز وجل: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه بالوالدين إحسانا. الله الله بالبر. قبل أن يرحل الوالدين أو أحدهما فيندم الإنسان ولا ينفع الندم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.